والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله أن جمعنا في هذا الجمع الطيب المبارك، ورأينا آثار عمل هذا الشيخ الكبير المربي. فما هذه العمائم البيضاء إلا نتاج أياد بيضاء رعاها ورباها وعلمها مع بزوغ الفجر على حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى كتاب البخاري. يبدأ نهاركم ويبدأ يومكم بخير الكلام بعد كلام الله، بكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاحمدوا الله على هذه النعمة العظمى والمنحة الكبرى التي حباكم بها الله سبحانه وتعالى. أيها الدعاة لدين الله، أيها أصحاب العمائم البيضاء الناصعة، أنتم حملة الدعوة إلى الله، أنتم مشاعل النور، أنتم حماة دين الله عز وجل، أنتم عليكم وطعت أيها الأحرار، يا من تنشرون دين الله وترفعون راية أهل السنة والجماعة. نعم، أهل السنة الذين هم أتباع النبي والصحابة ومن تبعهم بخير وإحسان إلى يوم الدين، متمسكون بالمعتقد بعقيدة النبي عليه الصلاة والسلام أن الله تعالى واحد لا شريك له، لا مثيل له، لا شبيه له، قادر على كل شيء، خالق لكل شيء، وأن الله أرسل الرسل لهذا الدين وليعلموا الناس أن الله هو الخالق العظيم. الأنبياء الكرام جاءوا إلى الناس كلهم ليعلموهم التوحيد، ليأمروهم بترك عبادة الأحجام والصور والأصنام إلى عبادة الله الواحد الذي ليس كمثله شيء. وحاشا لأنبياء الله أن يقعوا فيما يخالف الشرع، فالأنبياء ونبينا عليه الصلاة والسلام هم الذين علموا الناس أن يتبركوا بهم، لأنهم ذوات مشرفة شرفهم الله عز وجل. ففي القرآن العظيم في كتاب الله الجليل ما يدل على جواز التبرك بالأنبياء وآثارهم كلباسهم وغير ذلك. هذا يوسف عليه السلام، يوسف الصديق، ابن الصديق الكريم، ابن الكريم، ابن الكريم، ابن الكريم، يوسف بن يعقوب، ابن إسحاق بن إبراهيم. ماذا أخبرنا الله عنه؟ أخبرنا الله عنه قال: أعطى قميصه، خذوا بقميصي هذا وألقوه على وجه أبي يرتد بصيرا. فارتد بصره. أيهما أفضل، قميص يوسف أم محمد عليه الصلاة والسلام؟ محمد، ولذلك التوسل به شيء جائز لا ينكره إلا جاهل. هذا دليل من القرآن على أن التوسل بالأنبياء والتبرك بهم جائز لا ينكره إلا جاهل. هؤلاء المخالفون لما يقال لهم هذا يقولون هذا في شرع يعقوب،
وهل في شرع الأنبياء شرك؟ وهل الأنبياء يفعلون الشرك؟ حاشا وكلا. അമ്പിയാക്കന്മാര് പഠിപ്പിച്ചതും പരിശുദ്ധ ഖുർആൻ എടുത്തുദ്ധരിച്ചതുമായ സംഭവമല്ലേ ഞാൻ أهل السنة والجماعة أن الله تعالى جعل في الأنبياء والأولياء الخير والبركة والتوسل بهم أمر جائز في شرع الله تعالى. الله عليه الصلاة والسلام هو علم أصحابه أن يتوسلوا به، ففي الطبراني روى في المعجم الكبير والمعجم الصغير أن أعمى جاء إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام، أعمى الدنيا سواد في عينيه لا يبصر شيء إلا أن الله ألهمه أن محمدا عليه الصلاة والسلام بركة الدنيا والآخرة، فقال له: يا رسول الله شق علي ذهاب بصري، فعلمه عليه الصلاة والسلام كلمات منها: يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي، فعاد الرجل مبصرا.